يا بعد قلبي، شيء اكيد المتكلم والمتحدث باسم البصرة، شيء اكيد كرار كبير البصرة بشخصيته وعلى صيته وكل فرخات الماسنجر تربيته. يا بعد قلبي، جيب خذ وحظ الطيز ابن طيز، الحدث ابن الحدث، الاشطرقعة والي بغداد، هذا الحيوان اللي يطلب الناس هو حدث. يا بعد قلبي، المهم انا نزلت اول بصمة 60، ثاني، ثالث، رابع، جاء المايك. سبحان الله، شوف. ابصم ابن القنارة لك شفتك ابصمتك بنار على ابوك يا ويله وسارة، لو طيز امك اضربك بنار على ابوك لا بصوف طيارة، حد القحبة بالبصمة 60 انا نقط حقارة. بصم كشختك اصمتك بنار على ابوك لا ابو اللحن راب، اليوم اخليك تلقط شوه شدعت من خابك الخرا، هذا الحيوان ابن الحيوان. شوفوا، طبعا هذا الحدث قالت له بالنعال يا بعد قلبي، هذا خاف ينكر او يقول مو انا او دوالخ هاي، نعرف ان احنا السوالف هاي. يا بعد قلبي، هذا حسابه هذا يا بعد قلبي. شوفوا يا بعد قلبي، عليه كرار كبير البصرة يا بعد قلبي، سيري تشاو. وهنا خلينا ننزل بصمة كسر يا بعد قلبي، شيء أكيد يبغى تم كسر المايك على يد كرار كبير البصرة بسبب هذا الخضوع، خضع نزل وياه بصمتين وخضاع يا بعد قلبي. هاي لعيون الضلوع ولعيون الزل بالبصرة، لا تنتق بي، أنا أبصم بدون نسخ والله. وهذا كسر مايك يا بعد قلبي، وتم تفليش الجروب يا بعد قلبي. وهذا الحيوان ابن الحيوان اللي خضع جوا يصير جاو.